اهلا بيكم حبايبي، فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد، هنعمل ترند المكشكشه، حاجه من الوصفات اللي انا كنت مأجلاها شويه، ولكن لما جربتها وعملتها لقيتها خطيره. هنمشي مع بعض خطوه بخطوه نعرف عملناها ازاي. يلا بينا على طول على الطريقه. اول حاجه كده احنا هنعلق الاول على الشربات عشان بس يلحق يبرد على بال ما اعمل بقيه المكونات. طبعا انا هعمل الشربات تقيل، فما دام هنعمله تقيل فحطيت كوبايتين من السكر قصادهم كوبايه من الميه. طالما بتعملي شربات تقيل يبقى بتضاعفي كميه السكر عن الميه. لو انت عايزه الشربات يكون خفيف بتعملي كميه السكر قد كميه الميه. دوبت السكر كده مع الميه شويه وحطيتهم على النار عشان بس يبداوا يغلوا. في الوقت ده بقى هنبدأ نعمل مع بعض كمان الكاستر. فحطيت عندي كوبايتين من اللبن، هحط معاهم كمان قصادهم كده معلقتين كبار من الكاسترد. كل ده طبعا على البارد، يعني النار مطفيه. هحط كمان معلقتين كبار من السكر، وهبدا ان انا بعرفك ان النار مطفيه اهي. هبدا ان انا اقلب السكر والكاسترد مع اللبن كله على البارد لحد ما اتاكد ان الكاسترد دايب كويس والسكر. ابدا ان انا اولع النار، هبدأ ان انا اسيبه كده لحد ما يتقل شوية، وقرب ما يجي يتقل هحط رشة من الفانيليا هنا وهنا على الشربات، وبرضه هحط شوية من مية الورد على الشربات وعلى الكاستر. بدي تقليبه هنا وتقليبه هنا، الاتنين مع بعض طبعا بنفس الويسك عشان هو كله حلويات. بعد كده هحط عندي نص ليمونه على الشربات، وطبعا بحط نص الليمونه دي قرب خلاص ما يجي كده ان انا يعني غلي خلاص، وهطفي عليه. هنا الكاسترد خلاص خلص معايا، ببدأ ان انا اغطي وشه بكيس كده علشان بس ما يعملش قشرة. خلاص هنا الشربات كمان طفيت عليه في الوقت ده. بعد كده هبدأ اجيب عندي الجلاش. انا بجيب لفة الجلاش اللي بتبقى نص كيلو على بعضها كده، بتبقى جلاش بلدي يعني، ما هواش الجلاش اللي بيبقى بتاع شركات يعني. فانا بيبقى حجمه كبير جدا. فبصوا يعني الورقة دي كلها ورقة واحدة، فهي تاخد عندي البايركس. انا لقيت ان انا كفاية عليا بس نص الورقة، فخدت الورقه كده من الورقه كلها كده من النص، المجموعه كلها على بعضها اهو، كلها هنستخدمها وكل حاجه. بس انا عايزه بس يعني العرض بتاع البايركس بتاعي هو بس نص الورقه. هحطهم على بعض اهم بالشكل دوت. وطبعا لازم نخلي بالنا ان احنا لازم نغطي الجلاش بكيس علشان بس الجلاش ورق، ولما بيتعرض للهواء طبعا بينشف زي ما انتم عارفين. هبدأ اجيب عندي البايركس، هدهن كده يعني دهنة بسيطة من السمنة. وطبعا هو البايركس كده ما بيلزقش، ولكن احنا برضو علشان خاطر تبقى الورقة اللي تحت برضو يعني فيها سمنة وكده، فبتاخد لون حلو من تحت. باخد بقى كل ورقتين من الجلاش، وببدأ ان انا احط عندي السمنة بين كل ورقتين وورقتين، يعني ورقتين حلوين قوي. هاخد كمان ورقتين، انا حطيت ورقتين اهو، حطيت شوية من السمنة، طبعا السمنة مسيحاها. وبعدين هحط ورقتين تانيين وبرضو احط عندي السمنة، وهكذا هفضل اعمل الموضوع ده لحد ما اخد نص كمية الجلاش. في الوقت ده طبعا انا الكاسترد بيكون عندي برد خلاص او على الاقل دافي، فببدا ان انا احطه. ما ينفعش احطه خالص وهو سخن، طبعا هيعجل لك الورق بتاع الجلاش. كمان القوام بتاع الكاستر ما تقليهوش قوي، هو حلو قوي القوام ده لان هو بعد كده هيخش النار فهيتقل، فاحنا مش عايزينه يبقى تقيل قوي زياده عن اللزوم. حطيت كده طبقه الكاسترد كلها اهي بالشكل دوت في النص، وهبدا اخد عندي بقى برضو ورقتين بورقتين او على حسب بقى كمية الورق. يعني لو انت حسيتي ان الورق مش هيكفي فكفاية واحدة بس، يعني هنعملها زي المروحة كده. عارفين بقى لعبة المروحة اللي احنا كنا بنعملها في الورق كده، مروحة كده نهوي بيها، واحدة كده وواحدة كده. وهبدأ ان انا احطها، انا باخدها بالعرض كده عشان احطها في البايركس برضو بالعرض. فانتي برضو شوفي الصينيه بتاعتك، لان ممكن تيجي تلاقي مثلا ان لو انت استخدمتي ورقتين ما يكملش معاكي الصاج بتاعك او الصينيه. فخلي بالك كده ان بحيث ان الكميه اللي تبقى باقيه دي تكمل لك كل الصينيه بتاعتك.
انا خلصتها كلها اهو بالشكل ده. ببدأ بقى احط عليها كده برضو السمنة بتاعتي، وخدوا بالكم ان يعني لو كترت حتى في كمية السمنة مفيش مشكلة، الجلاش بياخد الكمية اللي هو عايزها والباقي بيطرده، فعادي جدا. احنا كده خلاص خلصناها اهو. هندخلها في الفرن، هتقعد حوالي 20 دقيقة، واخر 5 دقايق شغلت عليها الشوايه. ده شكلها بعد ما طلع، وهي طالعه كده سخنه على طول. طبعا الشربات عندي بيكون بارد وتقيل زي ما انتم شايفين كده، ببدا انزل بيه على طول على الجلاش. وعندك بقى اي مكسرات، سوداني، زبيب، جوز هند، مكسرات، فستق، بندق، لوز، عين جمل، ايه اللي موجود عندك استخدميه وحطيه. ولو مش متوفر حاجه عادي جدا مفيش مشكله، نكتفي بالجلاش كده مع الكاستر. طبعا بعد ما بردت بقى خلاص وشربت الشربات بالشكل ده، ببدأ ان انا اقطعها. هقطع لكم بس كده حتة علشان خاطر نشوف شكلها عامل ازاي. ابدأ بس اسلكها كده بالسكينة، لان هو بيبقى ورق وماسك في بعضه، ممكن تكون السكينة ما وصلتش لتحت قوي اهو. نبدأ نسلك كده ونطلع بقى قطعة اوريكم شكلها من جوه عامل ازاي. بصوا يا جماعة، تحفة. عايزه اقول لك بجد لو ما جربتيش الوصفه دي فاتك كتير، شكلا وطعما. طعم الجلاش مع المكسرات مع الكاسترد تحفه روعه. فيعني جربيها ان شاء الله تعجبك ومش هتبطلي تعمليها. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبك، اتمنى انك تكوني استفدتي وتجربي وتقولي رايك ايه. ولو ليكي اسئله او تعليق اكتبيها لي على قناه نانا تشانل. اشوفكم فيديوهات تانية ان شاء الله على خير. باي باي.